شو عم اقول لك يا محلى علقه الانفويات تبعت الحزب والحركة، مسبات مسبات كله. Good evening يا جماعه، بخصوص اللي صار امبارح، هي بس شغله صغيرة انه ما عرفت توصل how to deliver ال message. I apologize from all for all the feminist people and dancer. وبالاخر ال dancer والتيك توك وهيدي كلها ال social media هو art، لازم نفهم. بس انا كنت عم جرب اقول شغله، فيك يا اختي تلبسي اللي بدك اياه وترقصي مثل ما بدك وتظهري مثل ما بدك، هذا مش مبرر عمشان واحد يفكر فيك الا اذا كان مريض نفسيا مثلي انا مثلا بعقلاته، وعطى تبرير لحاله انه اذا شافك شوي سكسي انه يلا بشق عليك. هذا اللي كان قصدي. في this under mistaken بالموضوع، ما عرفنا نوصل ال message، sorry. I apologize from other people. بخصوص الجماعة اللي ردوا علي، I saw all your insults، بس أنا حكون أحسن منكم، الله يسامحكم. وفي شغلة، أنا إذا بقى طالب باعتذار، أذا مش لإلي الاعتذار، الاعتذار للجمعيات اللي انتم بتنتموا لها، عشان انتم ال image تبع الجمعيات وسوقتوا صورتها وكل شيء موثق بفيديوهات وبحكي بنات وشباب وبمسبات باختي وامي. بس الله يسامحكم، من ميزات الرسول صلى الله عليه وسلم والمسيح السلام لاسمه هو المحبة والتسامح، ومش فاضيين هلا نضيع وقتنا بمشاكل تافهة. البلد الدنيا كلها حتقوم لقيامي يعني. Thank you و sorry.